السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير يا رب دوم. حبايبي، اليوم تقريبا كيلو لحم مال عجل حبل الظهر، فحبينا نسويه قص. انا متبلته من الليل باللبن والتوابل اللي انتم تردوها، بس خليت له لبن وخل مال طرشي وتبلته ليلة كاملة وفسن واحد بس ثوم. بنات عيني، هسه خليت الطاوة على النار حتى اللحم يفور، ياخذ استواء مالته الكامل، وبعدين هم اشوفه وياكم. بنات عيني، قلينا بتيتة همينة ويا القص مال اللحم، وهسه ان شاء الله من يخلص كل شيء ونشوف لكم يا حياتي. بنات عيني، وهذا اللحم مالتنا انا احبه يستوي زين، باقي لنا شوية لاخ مي، هسه ينشف ان شاء الله ونكمل الباقي وياكم ان شاء الله. بنات عيني، هذا لحمنا باعوا بنات بمي مالته، هو ما خليته قطرة مي، بالتوابل مالته باللبن والخل مال الطرشي، هذا فار واستوى الحمد لله والشكر. وهسه نحط لي البصل وفلفل احمر بس. هذا البصل بناتي، شوفوا هذا البصل وهذا الفلفل الاحمر. نحط البصل، بصل ابيض خليت، اشوفه اطيب، احب الاحمر للكباب. البصل وهذا الفلفل الاحمر الحلو، يعني هذا ما اتصور عراقي. ايه، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى محمد. شوي يقدر وياه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا لحد الان ما خليت دهن، اني اشوف اذا ما يحتاج دهن ما احط له ولا لي، لان جهالنا ما يحبون اللي بالاكل. هسه نخبره ونخليه شوي يبدل ويا البصل ويا الفلفل. بنات عيني، هسه هذا شوفوا شلون نشف تمام بدون دهن. هسه اخلي له شوية زيت، وخلينا البصل والفلفل الاحمر الحلو، وهاي شوية زيت راح نخليه. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد. يعني تقريبا من مليانات 3 قواشي من مليانات. وهسه اضيف اضافه اخرى، خليكم وياي. ليمونه، ليمونه وليمونه صغيرة، يعني واحدة ونص نقول. بسم الله الرحمن الرحيم. زين، هسه اضيف اضافه اخرى. شوفوني اعلمكم بكل صدق امان الله. هاي شوية المندوزه ويا الليمون ينطي طعم كلش طيب، وانا ضايفه من نقعته باللبن ونقعته بالمي مال الطرشي، ضايفه كمون، ضايفه شيء يعجبني بهارات ضايفته، خليت كبابه، خليت كمون، خليت كزبره، زعتر، كل شيء ضايفه بيه. فهاي النتيجة النهائية. هسه نقدمها وياكم وتشوفوها ان شاء الله. شوفوا بنات، قدنا هواية مو زين على الصحة، فخلينا 3 قواشق مو كلش مليانات، يعني زينة. وهسه ان شاء الله نقدمها وياكم. بنات عيني، هاي النتيجة النهائية مال القص مالتنا، وقلينا شوية فنجر وياه وكم كوباية، بس طبعا مزمزوا الجهال وخبز البوتيتو والقص. فهذا القص مالنا العراقي من حبل الظهر مال العجل، وهاي الزلاطة مالتنا مال خيس وفجل وبعد بلاعيب العيد تعرفوها انتو. وهذا القص مالنا. هسه نسوي لفة وياكم، وسهمكم وسهمنا العافية ان شاء الله. هاي شو اسمه، خلينا نحط شوية، عذروني يعني بيدي متعلمة كله بيدي اشتغل. فهذا خلينا شو اسمه، هسه نحط اللحم، هذا القص مالتنا، نخلي كم فنجراية، وهاي هم شوية خضروات. وهاي اللفة مالتنا، وسهمكم وسهمنا العافية، وإن شاء الله تسووها وتعجبكم، وإن شاء الله تكون عند حسن ظنكم، وبالعافية.